صمموا له على هذا المقطع وسووا له عليه تاك، لا راح اقلد لكم بيه فرعون المومياء. زعم قاعد من القبر ماله، من المومياء مالته، وراح يصحى على زمانه، على وقته راح يندار، راح يقعد يشوف ربه ماكو، امون ماكو، الخماهو ماكو، نفرتيتي ماكو، زليخة ما حد اكو، حتى الكاهن الاعظم كيموني هم ماكو. زين، وزعم هاي اللفافات، هاي المومياء، وهاي الحظينه هاي منا زعم هم ويا المومياء، وهاي الدشداشه منا زعم مومياء، كلهن مومياء. زين، زعم هاي حركات المومياء، راح اخوفكم، اللي يخاف يكتب لي خفت، واللي ما خاف حتى هذا لانه فيلم رعب يعتبر. وخر من قدامي يا ابو بيس. طاح.